هذا الغريب منين. أضع هذه القصيدة المتواضعة بين يدي الإمام المهدي عجل الله تعالى فرج الشريف، وأسأل من الله القبول. على ذاك الجسر مشتعلة القلوب، وعلى ذاك النعش مجدوها العيون. من نادى المنادي بصوته للناس، باكر نعش غالي هنا تشوفون. ابن جعفر أثارك كان مقصود، غريب ولا أهل يمه يشيعون. صاح الرافضية الناعب الصوت، يدري الشيعة بس هم اللي يوالون. اللي يحب موسى ويقدم تعزية يريد يلعن بالصلاة كتال هارون. على ذاك الجسر مشتعلة القلوب، وعلى ذاك النعش مجدوها العيون. من نادى المنادي بصوته للناس، باكر نعش غالي هنا تشوفون. ابن جعفر أثارك كان مقصود، غريب ولا أهل يمه يشيعون. صاح الرافضية الناعب الصوت، يدري الشيعة بس هم اللي يوالون. اللي يحب موسى ويقدم تعزية يريد يلعن بالصلاة كتال هارون. خلص عمره بمحاجر ذيك السنين، حديد وقيد بجفوفه يحطون. متر بمتر قاعد يقرأ قرآن، ويدم كتفاته يصلي شلون. طبعا ينسجن تنشال القيود، عليش مقيدينه وهو مسجون. خافوا يرفع ايده ويقلب الكون، لان بيده بوقتها الكون مرهون. باب الله ورحمته وباب الايتام، مثل جد علي كفينا ماعون. جرب يم ضريحه وروح لشكيه، وحق ضلع البتول همومك تهون. كسرت قلوبنا بحز راس الحسين، وباخر رجب قطعت المتون. واحنا على الدمع كل ساعه نشتاق، جروح هواي بس ماكو يخيطون. وينك وينك يا ابو صالح فدوه بس قوم، ترى نسخة اللي بذول يصلون. ثارات ايش كثر مرهونه بالسيف، وانت السيف عندك واليوالون. ترى جروح التشيع تنزف احداث، طعنوها النواصب واليكرهون. كل جمعه تجي انتظرك تصيح، وعلى يوم الظهور الشيعة يبكون. فصلنا الجفن، فصلنا الجفن للصولة مولاي، عدنا الثار ثابت هذا قانون. باوع زين باوع على المعزين، ترى المهدي حضر ويل يعزون. والزهرة الزكية، الزهرة الزكية تسجل اسماء، وعلي بيوم العزاء يصيح ممنون. والكافل جربته يوزع الماي، وحسين واخيته وطفله يهجون. الناس على الجسر ذبتها القلوب، ومن كثر الدمع ما ظلت عيون، ومن كثر الدمع ما ظلت عيون. باقي الأثر لليوم، وبيا ذنب مس بدو اروح له.